بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم مع تصحيح سلسلة تمارين المواد والأجسام. بالنسبة للتمرين الأول عندنا السؤال الأول كيقول لك أتمم الفراغ بما يناسب. أولا أتمم الفراغ بما يناسب. إذا الجملة الأولى قال لك يمكن صنع عدة. إذا عندنا جملة يمكن صنع عدة أجسام من نفس الفراغ. إذا هنا نبداو. إذا يمكن صنع عدة. شنو اللي كنصنعو؟ عندنا حنا المواد والأجسام. شنو ندرس بأن الأشياء اللي كتصنع، الأشياء المصنوعة هي اللي سميناها أجسام، والأشياء التي نصنع منها سميناها مواد. إذا هنا يمكن صنع، شنو هو الحاجة اللي كتصنع؟ قلنا أجسام. إذا يمكن صنع عدة أجسام من نفس، إذا الأشياء اللي كتصنع منها هي المواد من نفس المادة، وهذه شفناها. إذا يمكن صنع عدة أجسام من نفس المادة. الجملة الثانية قال لك الزجاج والبلاستيك هي مواد. إذا الزجاج والبلاستيك هي مواد فراغ للكهرباء، بينما الفلزات هي مواد شي حاجة للكهرباء. إذا الخاصية ديال المواد بالنسبة للكهرباء، شنو شفنا؟ الخاصية ديالها هي التوصيل ولا عدم التوصيل، يعني العزل ديال التيار الكهربائي. إذا نبداو. الزجاج والبلاستيك هي مواد بالنسبة للتيار الكهربائي موصلة أو غير موصلة، هي مواد عازلة. إذا غنكتبو هنا، حيدو هادو وغنديرو هي مواد عازلة للكهرباء، بينما الفلزات هي مواد موصلة للكهرباء. عندنا الخاصية الجملة الثالثة، تمكن خاصية الجلب من طرف مغناطيس من عزل فلز عن باقي الفلزات. إذا تمكن خاصية الجلب من عزل فلز فراغ عن باقي الفلزات. إذا خاصية الجلب يعني ديال المغناطيس، خاصية الجلب من طرف المغناطيس تمكن من عزل فلز. شنو هو الفلز اللي نقدروا إلا درنا المغناطيس نميزوه بأنه كتعرفوا عليه من خلال المغناطيس اللي كيجذبوا المغناطيس. شفنا بأن الفلز اللي كيجذبوا المغناطيس ولا اللي كيجذبوا المغناطيس هو فلز الحديد. إذا تمكن خاصية الجلب من عزل فلز الحديد عن باقي الفلزات. الجملة الرابعة قال يمكن اختيار الطفو على الماء من التمييز بين المواد. إذا شفنا أصناف المواد، عندنا مجموعة الزجاج ومجموعة الفلزات ومجموعة البلاستيك. شكون هي المجموعة ولا المواد اللي كنقدروا نكشفوا عليها من خلال التجربة ديال الطفو على الماء المالح والماء العذب؟ إذا هي حسنا جدا هي مجموعة البلاستيك. إذا تمكن ولا يمكن اختبار الطفو من التمييز بين المواد. إذا المواد قلنا البلاستيكية، من المواد البلاستيكية. إذا الجملة الخامسة قالت يمكن لنفسي. إذا يمكن لنفس فراغ أن يتكون من عدة مختلفة. إذا شكون اللي كيتكون؟ شكون كيتكون من أشياء، ماشي أشياء مختلفة، الشيء اللي كيتكون من أشياء مختلفة. إذا الشيء اللي كيتكون من أشياء مختلفة هو الجسم. إذا يمكن لنفس الجسم، غنكتبو الجسم، أن يتكون من عدة، باش كيتكون الجسم من مواد، من عدة مواد مختلفة. بالنسبة لعند الجملة السادسة قال يمكن اختيار الطفو على الماء العذب من التمييز بين بعض أنواع البلاستيك. أيضا يمكن اختبار الطفو على الماء العذب
من التمييز بين بعض أنواع. إذا التمييز الطفو على الماء العذب هو من بين التجارب اللي كنديروها باش، ولا بين الاختبارات باش نكشفوا على بعض الأنواع ديال المواد البلاستيكية. باش نميزوا بين بعض أنواع المواد البلاستيكية كنديروا اختبار الطفو على الماء العذب. بعض أنواع البلاستيك. الجملة الأخيرة قال تصنف المواد إلى 3 مجموعات رئيسية، وهي إذا شكون هي المجموعات الرئيسية كتقسمنا لها المواد. قلنا كاين مجموعة الزجاج، نكتب عندي هنايا الجملة التي تصنف المواد إلى 3 مجموعات رئيسية، وهي الزجاج والبلاستيك والفلزات. هذا كان السؤال الأول. الآن السؤال الثاني قالك إلى أي مجموعة من المواد ينتمي كل من الPVC والنحاس؟ إذا الPVC هو متعدد كلورور الفينيل. هذا السؤال الثاني. PVC ينتمي إلى مجموعة، نكملوها، والنحاس ينتمي إلى مجموعة. إذا قلنا بثلاث مجموعات شفنا هما عندنا 3 مجموعات رئيسية، 3: الزجاج، البلاستيك والفلزات. الآن بالنسبة لعند PVC قلنا هذا كينتمي لمجموعة البلاستيك، مجموعة المواد البلاستيكية. إذا بالنسبة بينما النحاس اللي كينتمي الزجاج أو البلاستيك أو الفلزات بطبيعة الحال كينتمي للفلزات، إذا ينتمي إلى مجموعة المواد الفلزية. السؤال 3 قالك لماذا يستعمل كل من PVC والنحاس في الأسلاك الكهربائية؟ إذا الأسلاك الكهربائية هي مصنوعة أساسا علاش؟ باش توصلنا التيار الكهربائي، إذا طبيعي أننا نلقاو فيها النحاس. وبما أن التيار الكهربائي كيشكل خطر على الناس في حالة ديال التماس ديالهم مع الأسلاك مر فيها التيار الكهربائي، فطبيعي أنهم يعزلوا داك السلك اللي غينقل التيار الكهربائي، يعزلوا على الناس اللي كيتعاملوا مع هاد المادة هذه ولا مع هاد الأسلاك، وبالتالي غلفوها، خداو داك حقوا الخاصية بجوج، وفروا التوصيل ديال التيار الكهربائي من خلال فلز النحاس. والسلامة ديال الناس اللي كيستعملوا هاد المواد هذه ولا هاد الأجسام من خلال تغليف ديال داك المواد من أجل عزل التيار الكهربائي على الناس اللي ما يشكلش خطر عليهم. هذا السؤال الثاني. يستعمل النحاس في الأسلاك الكهربائية لكونه موصلا للتيار الكهربائي. ويستعمل الPVC، وهذا نوع قلنا من البلاستيك، ويستعمل الPVC في تغليفه، في تغليف الأسلاك لكونه عازلا للتيار الكهربائي، وذلك لحماية الأشخاص من الصعق الكهربائي. هكا درت التمرين الأول انتهى، وغتشوفوا التمرين الثاني.